دابا غنشوفو لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس هذا. في لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس اللي عاد شرحنا لي دوني ديالو اسوسيي كونت دابور نيميرير. هادي هي ليكريتور الاولى ديال لا سوسكريبسيون. 300,000 درهم هو الكابيتال، هو داكشي اللي قالوه لي زاسوسيي نهار ديال لا سوسكريبسيون. بالنسبه للنهار ديال لا ليبراسيون كما كتشوفوا هنايا عندنا جوج ديال لي كونط، هاد الكونط هذا وهاد الكونط هذا. هاد الكونط هذا كما كنا قلنا هو لو كونط كي ماتيرياليز لا بارتي دو ديت كي اي اكزيجي في هاد لا دات ديال لو 2/1/2020 ou l'autre partie اللي اكزيجي اللي كي ماتيرياليز لو سوربلوس. هاد لو سوربلوس plutôt qui sera appelé au fur et à mesure avec les décisions de l'Assemblée générale ordinaire. L'associé compte d'apport en numéraire. Yani, on a soldé le compte qui parle d'une dette générale par voie de deux comptes qui sont des comptes qui matérialisent les deux parties de la dette générale. Yani, la dette l'oula li hiya exigée dans le versement est immédiat le 2/1/2020 ou l'autre partie dont le versement est reporté. في نفس la date عندنا la libération banque associé capital souscrit appelé non versé. في نفس la date خلصنا عاوتاني les frais de constitution بلا بنك 3000. في le 1/5/2020 درنا لابيل، يعني اون بارتي ديال هاد لو كونت هذا اللي هو associé capital souscrit non appelé il est désormais appelé en vertu de la décision ديال l'Assemblée générale ordinaire في le 1/5/2020. نفس القضية le 1 quart 3001 fois 1 quart fois 100. Le 9/5/2020 on a procédé à la libération. La libération هذه اللي une partie منها دارت بلا بنك، une partie باكسيونير روتارداتير، واللي صولدات لنا لو كونت ديال اسوسيي كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. علاش؟ حيت ولا فيرسي دابا خصنا نحيدو هاد لو كونت هذا. ولكن كما كتلاحظوا هنايا عندنا اون بارتي incombe à monsieur Ahmed. هاد مسيو احمد il n'a pas honoré ses engagements vis-à-vis ديال لا سوسيتي. علاش؟ حيت ما خلصناش لو ان كار. هنا لاحظتوا هاد لو كونت هذا اللي استعملت هنايا هو واحد لو كونت اللي ما كاينش في البلان كونطابل ماروكان. علاش؟ انا اختاريت ندير واحد لا سوب ديفيزيون لو كونت اللي هو اوتر كونت داسوسيي ديبيتور، ودرت كرييت هاد لو كونت هذا اللي هو actionnaire retardataire qui pour moi il décrit mieux la situation comptable de la société étant que la loi me donne cette possibilité. يعني je commets pas une infraction ou là علاش؟ حيت la loi comptable qui est autorisée نديرو دي subdivisions ديال لو كونت. هاد لو كونت هذا تقدروا تستعملوه تقدروا تاخذوه، مي إلا بغيتو تمشيو تخدمو بلو كونت اللي هو اوتر كونت داسوسيي ديبيتور حتى هو صحيح. غير انا بالنسبه ليا هاد لو كونت هذا il décrit mieux la situation. c'est ça. في لو 35 عندنا لا ليبراسيون. هاد لا ليبراسيون هادي بلوطو ماشي لا ليبراسيون، البايمون ديال مسيو احمد خلصنا. وهنايا هاد لا بارتي هادي il mérite واحد شويه ديال لاناليز. عندنا نبداو بلي كونط اللي هما في الكريدي. عاد في الكونط حيت الديبي جينيرالمون بلا بنك هي لو موين دو بايمون باش خلصنا مسيو احمد. لاكسيونير روتارداتير يعني هنا انولينا هاد لو كونط هذا بويسكو مسيو احمد il a payé son dû، يعني صافي لا سوسيتي مابقاش كتسالو حتى شي حاجه. ترانسفير دي شارج هاد لو كونط هذا مهم كاين في لي برودوي ديكسبلواتاسيون. علاش؟ حيت حنا قلنا له سي احمد حنا داك لي شارج اللي خلصنا ديال الفري دو تيليكومونيكاسيون فري بوستو ماشي ديال لا سوسيتي، هما ديالك انت خلصناهم عليك، دونك نتايا خصك ترد لينا فلوسنا.
بحال لو كا ديال لا سوسيتي فاش كتبيع الفورنيسور واحد، فاش كتبيع بلوطو لو كليون واحد المارشونديز وهي ما عندهاش دي سيرفيس ديال اللوجيستيك وما عندهاش مثلا ان ترونسبورتور، هي كتخلص من عندها الترونسبورتور وكتصيفطو لعند لو كليون وفي الفاكتور كتفاكتوري عليه داك الترونسبور. داكشي علاش هاد الترانسفير دو شارج d'exploitation يعني des charges sont engagées pour compte de tiers et ils ont une relation avec l'exploitation de l'entreprise. هاد لو كونط هذا كنستعملوه باش نبينو هاد القضيه هادي. هو c'est un compte de produit d'exploitation. intérêt et produit assimilé هو واحد لو كونط ديال لي برودوي فينانسيي. علاش؟ حيت هاد لو روطار هذا الى بروفوكي بور لونتربريز واحد لي زانتيغي ديال 35. دابا كي درنا حسبنا هاد 35. ديزولي هنايا راه درتها بالاكسل وكان خصني جوغي دو مونطرينا لا فورمول مي je vais essayer d'écrire ça avec le crayon هذا اللي عندي هنايا. supposons que P هي لا بار هي 5000 درهم، P هي 5000 درهم فوا لو طو دانتيغي اللي داروه لي زاسوسيي اللي فيكساوه في لي ستاتيو ديال لونتربريز. ايوا الكوميديا بدات 12%. ديزولي على هاد الخط. 12% فوا، ركزوا معايا هنا في واحد القضيه، فوا 30 اللي هو لا دات ديال الفيرسمون ديال مسيو احمد، موان 9 اللي هو لا دات ليميت. راه كاين هنا كاين فرق ما بين لي دوني درت 8 جوغي دو في لي دوني ندير 9. علاش؟ حيت لابيل كان في لو 1 وكما كنعرفوا في القانون عندنا واحد 8 ايام ديال باش يتليبيراو 8 ايام باش يتليبيراو لي فون. دونك 30 موان 9 ماشي موان 8 مقسومه على 360 مش 360 الفيلم 360 غتعطينا 35. الى غتخاصينا واحد لا ليني دو طون شنو نشوفو؟ عندنا هنايا لو 9 هو لا دات ليميت، وعندنا هنايا لو 30 اللي هو لا دات اللي خلصنا فيه مسيو احمد. نورمالمون خلصنا الفوق ولكن المهم نشوفو عنده هو خلصنا. هاد لا بيريود هادي كي سيبار لا دات ليميت مع النهار ديال الخلاص اللي بروديكتريس دي زانتيغي au taux de 12%. يعني هاد لا بار هادي بي من هنايا il est en train de se capitaliser باش تجي لهنايا تعطينا 5035 en mobilisant la notion ديال l'équivalence اللي كاين في الماتيماتيك فينانسيير. هما ديالك هذه هي لا كوريكسيون. نتلاقاو ان شاء الله في ليكزرسيس الجاي اللي غنديروا له لا كوريكسيون عاوتاني.